دا صدق. صدفة جمعتنا. اي. سبحان الله. اقول نعم. ايش رايده؟ وانا رايده لو انت. نسيت، ما شوية تلعثمت. طبعا انا معجب. صدق؟ والله انت كلش حلوة. يعني شلون نقول جميلة؟ اي انا جميلة. انت جميلة وانا حيئور. إيه. احب اتلاطف وياك. هسه شو تريد مني؟ سلامتك. اقول نعم. عندكم تليفون؟ لا ما عندي. حرامات احنا ما عندنا. انطيش رقم الثلاجة؟ شو تسوي بيه؟ مطارها يخبل جنطش. اي ايش بيك؟ اقول شو تريد؟ اقدر احكي وياك؟ انت مو قاعد تحكي. شنو ايش قلت لك؟ شو قلت لك؟ طبعا انت كلش انيقه. الله. شكرا. حيل كم قراصه هاي؟ عندك صلاة قراصه؟ اقول هاي القمصله شنو مال باله؟ لا بل مال بابا شنو؟ اصلا بابا جاب لي اياها من الخارج. اجنبية من الخارج. ايه. انا من هذا اليلق مو من هنا. نعد منين؟ من لنقا. رخيصات 6,000. صدق؟ اقول انت ما عرفتني لحد الان. لا والله ما حصل لي الشرف. منو؟ هاشم انا عطا. يا عطا. ابن موسم الحلاقة. اقول لك نسيتي الحلاقة على صالون تبعتها اشرف بيكر. ها اقول لك ادول عينك ما تراويني عرض شلافك. شنو راح تفصل لي قميص؟ لا والله راح افصل لك دفعه. بدي ماليزيا، بدي ماليزيا. بدك ماليزيا؟ اليوم اوديك سنغافورة. يمه طنطل. طنطل شنو طنطل بعينك؟ ما تستحي لك صار لك ساعتين. وانت ايش عليك انت؟ عمو وليد خالد بنيه ايش عليك انت؟ يا ما يصلح طلبت حقك عمي انا، لا عمو وليد ولا خالد بنيه. خلاص بس انا ابوها. شلون؟ ابوها. ابوها. يا سبحان الله والله نفس الدم نفس الشكولات. نعم. بس انت اشلح ويا بيض البنية. اشلح ويا بيض ولك انت وين اهلك؟ انا ما تحرشت بيها عمي، ايش بيك انت؟ ما تحرشت بيها. وين ما تحرشت بيها؟ ما تحرشت، هي سالتني ساعة بيش قلت لها دوام ظهري، انا ايش علي؟ بقول لك يا دوامك ظهري، انت وين اهلك؟ وين اهلك؟ اهلي بالبيت. بالبيت وين؟ بالهول يم الصوبه. شنو يم الصوبه؟ لا تقصد شو تريد؟ اقصد ام اهلك وين؟ بيا شارع بيا مكان؟ ايش عليك انت؟ ايش علي انا؟ شلون ايش علي؟ بعدين انت طالب ولا كنت؟ لا مشتاق. جاي تصنف وياي؟ عمي ايش بيك انت داخل نزل ايدك؟ ولك ايش تشتغل؟ ويا ابوي. ابوك ايش يشتغل؟ قاعد عطال يدور على تعيين كل شيء. تعيين يدور على تعيين؟ ايش بيك دخل افهمك؟ لا تفهمني، بس اريد اعرف انت طالب؟ اي طالب. وين يا كليه جامعه؟ شنو؟ كليه. ما شاء الله هاي الزي، هاي كليه انت؟ طبعا ما حد يحاسبنا على زي المواحد، شو عليك انت؟ العميد انت؟ ما العميد، يا كليه؟ كليه الزراعة. كلهم عرف، جماعتنا الزراعة كلهم عرف، يا قسم ولا؟ اسم الخشتاوي فرع البربن. بربن اليوم ابربنك تبربن اليوم. شو تفهمني؟ صار لك ساعتين ما تفهمني، ما تخجل، ما تستحي. عمي بعدين انت شو اسمك ولك؟ شو اسمك؟ اني عطا. شو اسمك؟ عطا. عطا؟ اي. هسه من لقطك بعطا منها احد يلومني؟ دخل افهمك، ايدك اخر مرة، اخر مرة. ما اخر، مو عيب، ما تستحون، تحارشون ببنات العالم، بعدين ولك انت ما عندك خوات؟ ها؟ لا الوحيد قال الحمد لله. واذا الوحيد لك دخل بنات العالم. انا اخر مرة، اخر مرة ادهدني. انت شنو رايك هسه من اطبع لك هذا ال 55 على ظهرك؟ طبع؟ إيه؟ لا ما يمشي استنساخ، ما يمشي بالمعاملات. وين راحت الشرطة؟ لا يا شرطه ما احب الشرطة. احب الزوراء. لا الزوراء جاي تنكد النوم. انا اكيد ما وين الشرطة؟ وين راحوا؟ اجوا الاولاد، اجوا. اخوان بس خل افهمكم اخوان. عمي قوم والله خذوني الجامعة. لا احنا بالجامعة شو اسوي؟ بيتنا بالخضراء. لا هاي كلبشات. ليش ليش اخر مرة؟ ماكو اخر مرة، خذوه خذوه. بس خل افهمكم اخوان والله كل سمع.